سادتي الأعزاء مشاهدي ومتابعي برنامج حكايات مصرية، ومعنا من المجتمع المدني ومن فعاليات المؤتمر اليوم. نرحب بحضرتك يا فندم، عرفينا عن نفسك وعرفي السادة المشاهدين. نعم. بصي هنا الأولى. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. إيه رأيك في المؤتمر ورؤيتك إيه بالنسبة للأيام القادمة بالنسبة للتعليم؟ التعليم سعيد يا رئيس ممتاز، بس احنا عايزين نقضي على أسعدنا وجودك بجد، شرفتونا والله. طيب نتعرف على سيادتك. سعيد الوكيل. اتفضل. أيوب البلد الأسبوعية، صائد الحيتان البشرية، قاهر الفساد والفاسدين في مصر، وثبت منظومة فساد نعم. في أكبر وزارة في مصر. نعم. اللي هي وزارة العدل. دي منظومة الفساد يا ريس فرض ليس مؤسسة. تمام. لأننا جميعا نحارب الفساد، ندعم الوطن بكل ما نمتلك. دي يعني يعتبر ايه، مش فرد، لا دي افراد، لان سبب فساد دي هيئة المساحة والشهر العقاري والسجل العيني، وقاعد بناشد مقامة الرئيس. ما دام يوجد الدليل صوتك واصل ولا بد من محاسبة. يا ريت انا نفسي في مسؤول. انا قابلت جميع مسؤولين او مستشارين محاربة الفساد في مصر واديتهم المستندات، ومعايا دلوقتي برضه من المؤتمر التعليمي عشان ما نخرجش عن النطاق. احنا نسمع كلمة حضرتك بالنسبة للرؤية. هننسق معاه يا عم سعيد، هننسق معاه. نهتم لان مفيش دولة هتنهض الا بالتعليم، بالزراعة، بالصناعة. لو ان شاء الله وده بيتم في الوقت الحالي بالزراعة، خليها على الوش يا ياسر، خليها فوق على الوش. خمسة الرئيس خليها فوق. وبنهتم دلوقتي برضه حاليا عشان الأستاذة طبعا أسعدني وجودك ونرحب بحضرتك معنا. عايزك تجيبها في تاني برنامج حكايات مصرية لعرض المشكلة عشان قصيدة علمونا في المدارس دي. هو أنا ينفع أشيرها لحضرتك؟ طبعا والله؟ تشرف. لو سمع على الصدر يا ماما. هتلاقيها في كل الجروبات. نطلب من معالي الباشا برضه ان يعني يدعمك بالنسبه لمكافحه. ما هو لو في دليل اتفضل قدمه له، واللي هو كده لازم يحاسب الحساب. قضيته. شوف يا باشا، مداخلة صغيرة بعد إذن سيادتك، بشيء يذكر. اتفضل. مصر